بسم الله الرحمن الرحيم क्या बात है والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى خير لك من ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر वाह बहुत खूब सलामत रहे فصل